ناي حكمنا وصايتاتكم حتى عقوبة ديهم فيداسيل زبزح ناي حكمنا وصايتاتكم كخفلو ايو موكسي صحف ويدما راكويزيتريم انتاي ايو ازي كاب فيداسيل زوهاب ناي كفليت مبصعها ايو ازي كاب حكمنا وياغلغلوت اتقبلوا ورقات ايو نوهابي كنت عنهم انت داهيبكمو ولا حانتي كتكفلو ايد ليكم منيو فيداسيل مس CAAMI وي HZIV ناي حاجز فند بمتحوار نتي كفليت يفصمو موكسي صحف معاس يدليكو كاب هوسبيتال وزاي مس حافشاوي حكيم سني كإلا فيزيوثيرابي كإلا سنة لبونا وي كالئ وهابي كنكن تعنا قصرا لكم ديو كمون تهوينو ناي صحف موكسي كدليكم يو ناب هوسبيتال وي فارماسي تخدو اللهم ديهم كمون تهوينو ناي صحف موكسي عيد ليكم من يو اب تحتي وعل ناي سرح ديهم تسرحو زلهم كمون تهوينو اب فند مدحن تعنا كتصنبرو تخلو يخم بزي كمزي فند مدحن تعنا زبزح ناي حكمنا وصايتات تخافلو يو كمي جيركم موكسي صحف نمركاب تملكتو كاب فيداسيل موكسي صحف كتحتو لكم نزي دما بقطتا اب مربب حبريتا زركب قطعي بمملاء تفصموه موكسي صحفكم اب غزيو عملكتو قدمي حكمناوي قصراهم قدمي حدت معالتات انتهونه يمرص اتي قانقوا زيرداكم وي انترنت زيبلكم ديهم نحاده ولنتኛ وي تكال حاجز حتتو موكسي صحف دحري مطلبكم كلتا ايميل كتقبلوا يهم تا قداميتي ايميل فيداسيل حكمناوي وصايتاتكم كخفلو وديوم اي كخفلوون كتحبركم يا فيداسيل نتي وصايتات انت خفيلومو موكسي صحف زحازه كال اي ايميل كتقبلوا يهم اتي موكسي صحف نابتي وهابي كنكنتعنا بقطتا كسدد يكاليو نتي موكسي صحف نابناي دكتور وي وهابي كنكن تعنا قصرات وسدوو دحري مبصحكم فيداسيل نتي حكمنا يوزايتات بقطتا نتي وهابي كنكن تعنا يخفلو ازي حبريت هزي اب بلجيم نزغبر حكمنا كنكن بزبالص نختردو كحجزكم تسفا نغبر زخونه حتوتات انتهاليكم نحافشاوي حكيمكم حجز حتتو